آخر أخبار الفن ومشاهير العالم لتكون دايماً معكن. تابعوا فريم فن. تصدرت الفنانة اللبنانية نوال الزغبي الترند على مواقع التواصل الاجتماعي بوسم نوال الزغبي، وذلك بعد إصدار فيديو كليب أغنيتها الجديدة على يوتيوب. الأغنية بعنوان عكس الطبيعة، وكانت قد شوقت المتابعين لها بصفحتها الخاصة على مواقع التواصل الاجتماعي، وكشفت بعض من كلماتها، وهي من كلمات أحمد حسن راؤول وألحان أحمد زعيم وتوزيع شريف قاسم. أما الكليب فتم تصويره تحت إدارة المخرج فادي حداد. تفاعل المتابعين مع الأغنية وشاركوها بصفحاتهم وهنأوا نوال على إصدارها، يشار إلى أن الأغنية هي ضمن ميني ألبوم عكس الطبيعة اللي كانت طرحت منه 3 أعمال غنائية، وهي ارقص وعلى ابتسامة وعكس الطبيعة. فريم فن، محطات كتير والرحلة ما بتنتهي.